أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور يا صبور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور يا صبور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور يا صبور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا
صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور يا صبور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور يا صبور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور يا صبور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا
صبور يا صبور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور يا صبور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور يا صبور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور يا صبور يا
صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور يا صبور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور يا صبور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور يا صبور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور
يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور يا صبور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور يا صبور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله
يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور يا صبور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور
يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور يا صبور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور يا صبور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور يا صبور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور
يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور يا صبور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور يا صبور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور يا صبور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور يا
يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور يا صبور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور يا صبور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور يا صبور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور
يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور يا صبور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور يا صبور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور يا صبور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور
يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور يا صبور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور يا صبور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور يا صبور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور
يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور يا صبور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور يا صبور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور يا صبور جل جلاله صل وسلم على النبي الشكور